كل شيء حصلوا، ما حد حاسبهم، ماكو حساب. زين، طريقه المؤقتات وجاي ترجع نفس الوجوه ونفس الاسماء ترجع المؤقتات، من المسؤول عن هذه استاذ نجار، المؤقتات؟ اجيك من الاخير. نعم. وشي يصير خلي يصير. نادي الميناء مرتبط بانتخابات اتحاد كره القدم. فهمت الوضعية؟ واضح. نادي شلون مرتبط كابتن؟ مرتبط ارتباط يعني شقل لك قوي كلش بشكل. نعم، احنا هسه عندنا كتلتين. يردون شخص. خلينا نعرف هذا الشخص، احنا عندنا احنا أقول لك كتلتين. أنا كتلة اسماء ما أجيب. نعم. بس انا حب النادي المينائي، هذا الشيء يحكي. ارتباط جاي تنفرض اشياء من الاجرام على نادي الميناء وعلى دكتور فرحان الله يساعده. اكو فرض من اللجنة الاولمبية على جاي على يرحون فرض. الناس مسؤولين ببغداد. جاي يرحون وجاي يتصلون بدكتور فرحان، ودكتور فرحان انا اقول لك اكو امور هو ما موافق عليها وما يريدها. ما موافق عليها. هو ما يريدها. انفرضت هسه. تنفرض عليه رجال. يقول لك انا اقول لك انا هم انا مدير شركة وانا ما يعني هم يفكر بكرسيه ويفكر بمصلحته، ورجال حقه، يعني رجال هم داخ، شو يسوي؟ رجال شو يسوي؟ جاي تنفرض عليه اسماء من بغداد. هذول نعم يعني وهاي اللي يردون بالانتخابات. نعم، هاي الاسماء. شخص يجي الانتخابات من نادي الميناء يمثله على مود يرشح فلان وفلان. صار واضح؟ واضح للمستمعين. صار واضح؟ يعني هذا كله هذا مختصر. نعم. صارت مو بس ويانا، وين نفط البصرة ونزلوا. ايضا نفط البصرة. نفط البصرة هم نفسهم اللي نفط البصرة صارت عليهم وهم خلي نزلوا. الجمهور والمستمع يعرف انه ادارات الميناء، الاندية البصرية اللي تعول عليها البصرة، اللي هي اكبر طبعا، النادي الميناء الاكبر الواجهة والعنوان الكبير، ونادي نفط البصرة اللي هبط. خلي المستمع يعرف انه تتحكم به من خارج البصرة لغايات انتخابية. أصوات. حتى نفط اصوات. اصوات مصاف الجنوب. مصاف الجنوب ايضا. نفس الشيء، هم كله على مود. احنا جاي نشوف نفس الاسماء كابتن جاي تتكرر. هم من الاولمبية جاي يفرضون فرض، جاي يرحون هسه اشخاص. هاي تقريبا عاشر مؤقتة جاي كابتن، يرحون نفس الاسماء ترجع. جاي يرحون اشخاص اللجنة الاولمبية. وجاي ياثرون على اللجنة الاولمبية وجاي يفرضون فرض هاي الاسماء على مود يصيرون ممثلين على هاي الاندية حتى يجون بالانتخابات يرشحون فلان وفلان. وهم فلان وفلان هم نفسهم اللي جاي جاي. هم اللي جاي يروحون للاولمبيه على مود ياثرون على هاي الناس اللي اذا هذا يعني هذا نادي الميناء. شو وقت ما خلصت انتخابات اتحاد القدم تنحل نادي نادي الميناء شوية بس هم ترجع الانتخابات وترجع ما وهي هذا اللغز اللي حير الناس كابتن، يقول لك هاي المؤقتات هي هاي مو نفس من هسه. انا قبل سنة يمكن سويت هاي اللقاء من صارت انتخابات جنان وكريم جاسم، اتذكر كريم النير. حكيت لك خارطة الطريق كلها، بس انت يجوز لا، ما واضح. تتذكر. انا اشوف بالانتخابات، انتخابات لعبه قذرة. انا عايش انتخابات صار لي فترة، حتى كنت اروح احضر انتخابات اتحاد القدم الاولمبي.